انا بحب في الاول بحدد طبعا الارض اللي بيقف عليها الشخصيه، وبعد كده بخط واقف بحدد عليه الشخصيه بتاعتي هتبقى واقفه ازاي، او آه، يعني علشان ايه ما يميلش مني، او ما يبقاش فيه جزء فوق مش مظبوط مع الجزء اللي تحت. فانا بحدد كده بخط وهمي الخط اللي هيبقى الجسم بتاع الشخصيه بتاعتي، والارض اللي هتبقى رجله لازقه فيها. بعد كده مثلا برسم ايه الوش، بتخيل كده الوش عباره عن شكل بيضاوي. بعد كده الرقبه. بعد كده في بقى كذا طريقه بنرسم بيها الشخصيه او الجسم بتاع الشخصيه. بقسمه يا اما جزء فوق، وادي مثلا ادي العمود الفقري بتاعه او ظهره، وادي الجزء اللي تحت اللي هو منطقه الوسط. دايرتين كده بحدد بيهم الشخصيه بتاعتي. المنطقه اللي في الوسط دي منطقه اللي هي الحوض. لو احنا قسمناها بالنص كده هيبقى فوق هنا دي منطقه البطن، ومن تحت كده دي منطقه الحوض او منطقه الوسط. وبعد كده في رجلين. بعد كده بقى في الدراعات. الراجل بقى ده بيشاور على مثلا السبوره بتاعته او الحاجه اللي هو بيشاور عليها. نعملها بس كده بسرعه، طبعا واقفه على نفس الارض اللي هو واقف عليها، بحيث ان الاتنين يبقوا على نفس ايه، على نفس الخط، فما تحسش ان في حاجه طايره لفوق او حاجه نازله لتحت بلا داعي. بعمل بقى في النص كده طبعا ايه، لما اجي املى الشخصيه بتاعتي انا مثلا هعمل الراجل ده لو بيبص على السبوره فبيبقى الخط اللي بالطول جاي مايل كده ناحيه السبوره اكتر، او لو هو باصص لنا بخلي الخط اللي واقف في الوش، الخط اللي واقف اللي هو بيقسم الوش نصين، اليمين زي الشمال علشان ارسم العينين جنبه فيبقى باصص لي انا. لكن لو هو باصص هناك زي ما قلنا قبل كده في دروس كتير جدا اتكلمنا عن رسم الوش، ان الخط اللي واقف ده لو بيتحرك يمين او شمال معنى كده ان الشخصيه بتاعتي بيبص يمين او شمال، او بيبص للاتجاه اللي انا رسمه عايزه يبص له، فبيتحرك معاه الخط اللي بالطول. هنخليه مثلا باصص لنا. برسم بقى الوش بتاعي كده، وادي العينين، وادي المناخير، وادي البق. طبعا لو انت بقى بترسمه مثلا شخصيه كده اعلانيه او اعلان لحاجه او هتستخدمه في اعلان حاجه، فيفضل ان الملامح تبقى بسيطه، ويبقى طبعا مبتسم، مش عارف شكله لطيف، ما يبقاش شكله درامي قوي، يعني اللي هو مثلا شعره منكوش، او ان في فكره معينه انا عاوز اوصلها. فعلشان ما شتتش الاعلان بتاعي بخلي ملامحه عاديه جدا بشعر عادي جدا. يعني المفروض اصلا يبقى ابسط من اللي انا بعمله ده، بس يعني علشان احنا بنشرح كتير وقاعدين نعمل خطوط كتير فالموضوع طلع شكله مش لطيف، بس مش مشكله يعني تتعوض بعد كده في السكتش اللي جاي. انا ممكن اعمل الشخصيه بتاعتي بملى بقى ايه، يعني طبعا في هنا كتف نازل منه الدراع، وفي هنا كتف مرفوع طبعا برضو نازل منه الدراع، بس طبعا الدراع بتاعه مايل، وادي دراع مفرود الناحيه دي، وادي كف الايد برسمه عباره عن شكل بيضاوي. فاكر لما قبل كده اتكلمنا عن رسم الايد ان انا بعمل له شكل الكف، بعمله مثلا بيضاوي او مربع، وبطلع منه بقى بالصوابع، في صابع كبير كده اللي هو الابهام طالع من الجنب، واربع صوابع طالعين من فوق. فانا بقى ايه، وبرسم الايد بتاعته، الايد اللي في الجنب، وادي فيه ايد بتشاور بطلع منها بقى ايه الصابع اللي بيشاور منه، والصابع الابهام ملموم على الصوابع اللي هي مش بتشاور، ملموم عليها كده، زي ما اتكلمنا قبل كده برضو في رسم الايد لما رسمنا علامة النصر وقلنا ازاي بنتحكم في حركات الايد. وبلم بقى الصوابع بتاعتي كده. اجي بقى للجزئية بتاعت الجسم من فوق، يا اما بشدها كده من فوق لتحت على طول، يا اما بقى عاوز تجود شوية ممكن نعمل للراجل ده كرش شوية كده ايه، فبنيجي عند المنطقة اللي هو ايه من بعد الصدر على طول لغاية البطن، فبنعمل دايرة كده وبنمشي عليها، وباخد خط كده اللي هو الوسط بتاعي، الوسط بتاع الشخصية بتاعتي، وانزل منه الرجلين.
بكده مثلا بيشاور على مثلا كلمة كل عام وانتم بخير مثلا. وقلبه، يعني ايا كان بقى ايه التهنئة بتاعتك او الرسالة اللي انت عاوز توصلها لو هي مكتوبة هنا مثلا. في حاجة كمان لو انت عاوز يعني تزود شوية بحيث ان هو يبقى شكله ألطف من كده، ممكن تعمل بقى شوية شغل على السبورة بتاعته. يعني مثلا ممكن لو هو مثلا كل عام وانت بخير بمناسبة رمضان، فبنعمل له مثلا ايه زي حبل كده نازل وفي الزينة بتاعت رمضان في الزاوية كده بالشكل ده مثلا. مثلا معلق فانوس في الحتة دي، بحيث ان برضو ايه شويه الاكسسوارات الصغيره دي او شويه الاضافات البسيطه دي برضو بتقول معانا وبتوصل الرساله. تعالى بقى ايه هنشتغل بقى تحبير. نشتغل بالقلم التخين ولا بالقلم الصغير؟ انا شايف ان بالقلم ايه الصغير احسن. بمشي عادي بالقلم الاسود على الرسم بتاعي اللي هو بالرصاص. يعني طبعا بعد بقى ايه ما بتكون قررت خلاص ان انت استقريت على الخط ده، هغمض عينه خالص. زي ما قلنا قبل كده ان احنا لما بنغمض العين بنعملها بس عبارة عن خط، مش بنرسم بقى تفاصيل العين بقى علشان ما نلخبطش نفسنا، وعلشان كمان إيه ما نأفورش في الموضوع. فبيبقى مش يعني كل ما بتأفور في المواضيع بتبقى مش لطيفة معاك، مش بتخدم معاك صح يعني. الا اذا كنت بقى بتزود تفاصيل انت عارف كويس جدا انها هتطلع كويسة. هي هنعتمد الكرش برضو. هنعتمد ايه نخليه بقى نازل كده شوية. كرمشات الهدوم دي مهمة جدا. ماشي انا ايه خلاص انا كده مش هزود انا الكلام اللي معانا ده. انا بس ايه هجيب الاستيكة وامسح الرصاص اللي على الشخصية.